شو رح يقولوا العالم؟ بكرة بتكبر وبتنسى. اللي صار صار. ليوقف يصير بدك تحكي. واحد من أصل 7 أولاد بلبنان بيتعرض للتحرش الجنسي. إذا بتعرف بلغ حماية.